واخيرا خرج فيلم Mission Impossible: The Final Reckoning، واللي كان كلشي كيتسنى. في هذه الحلقة غادي نعطيكم الراي ديالي بلا زواق وبلا مجاملات. مور سبعة ديال الاجزاء كنا كنتسناو شي نهاية واعرة ولا على الاقل محترمه بحال ديما، ولكن الصدمة كانت كبيره. الفيلم كان اضعف جزء في السلسلة كلها. فين هما الماسكات؟ فين هو الذكاء؟ فين هما ديك الحيل اللي كانوا كيخليونا لاصقين في بلايصنا، متحمسين، باغيين نعرفوا شنو غيوقع مورا كل مشهد؟ ما بقى لا twist، لا تشويق، لا دوك الاستعدادات الدرامية اللي كتشد النفس المشاهد. الدوافع العاطفية ضعيفه، الرومانسية بارده، الروح ديال الصداقة اللي كانت كتحرك لينا شوية د الاحاسيس نشفات. حتى الشخصيات اللي رجعوهم باش يحركوا فينا شي حاجة كان عندهم zéro تاثير علينا. حتى الكوميديا اللي كانوا كيزينوا بها الفيلم باش يكون كوكتيل كامل بحال سايمون بيج مثلا ما خدماتش هاد المره، وزادوها بواحد الاجندة السياسية اللي مفهومه لا منين جات لا فين بغات توصل. فيه واحد النوع ديال الاستفزاز zéro واقعيه، كتخرجك من الجو ديال الفيلم. وما غنهضرش على الحوار، حيت باختصار كنظن ان السيناريست هو خرج عليه الذكاء الاصطناعي. التناسق ديال الاكسيون بالموسيقى التصويرية الواعره والمطاردات للشباكات والروينه والبلبله اللي كانت عندها واحد الطابع خاص في الفيلم حتى هي ما كانش. كتحس براسك كتشوف غير احداث واقعين هنا ولهيه وصافي. حتى من العدو ديال الفيلم هو نفس التهديد ديال الذكاء الاصطناعي اللي في الجزء اللي فات، غير هو في هذا الفيلم رجع مكلخ، ما عنده لا خطه لا تهديد، كان يمكن لهم يفريوها معاه في الاول ديال الفيلم. صراحة التركيز كان كامل على مخاطرات توم كروز، هو اللي كيدير كلشي، كيطير، كينقز، كيسوق، كيدير مشاهد خطيرة لراسو، وهذا الشيء يحترم، ولكن ما يكفيش باش يكون الفيلم متكامل. كاينين جوج مشاهد ديال المهمات المستحيلة اللي فعلا خدامين، تصوير زوين، ولكن طولوا فيهم لدرجة كتلقى راسك ما بقيتيش حاس بالخطر. حتى الممثلين الاداء ديالهم باهت، ما كاين حتى بصمه، لا توم كروز ولا الفريق ديالو. قدرت تنسى الفيلم مور ما تفرج فيه مباشره. فين هما النجوم اللي كانوا كيزينوا الفيلم؟ المستوى طاح، المشاركين ما معروفينش. بحال المخرج كريستوفر ماكواري بدا كيحس بالملل من السلسله، الاخراج باين فيه التكرار وما فيهش شي نفس جديد. واخا هادشي كله ممكن الفيلم ينجح تجاريا، حيت الناس باغيين يكرموا توم كروز على المجهودات ديالو وداكشي اللي دار في السينما، ولكن بالنسبة ليا هذا هو اضعف جزء في السلسله. حتى من Mission Impossible الجزء الثاني اللي كان كيتسب بزاف من النقاط. تقييم ايجابي ماشي عندي، هذا كان الراي ديالي، وانت سير شوف الفيلم في السينما وقول لنا الراي ديالك في les commentaires. ما تنساش like، abonner و partager الفيديو مع اصحابك.